بوس رجلك تسامحيني، حيوان وغلطت وبدك تسامحيني غصب عنك. بس هالمرة تماديت كثير. بعرف، بس آخر مرة ورحمة أمي وأبي وأخواتي آخر مرة، وإذا بتشوفي علي شيء هالقد ها اعملي اللي بدك إياه. وهي مرة تانية شو؟ دقيقتين تكون القهوة جاهزة. اعملي حسابك. اليوم عزمك على الغداء. ندل، كل عمرك ندل وواطي. خلصنا بقى روزة، بالله روقي، صار لي ساعتين بترجاكي. بتحبي انزل بوس رجلك مرة تانية وقدام العالم؟ خلص بشرفي، ما عاد اعمل شيء ضايقك. لا توعد بشغلة ما عندك اياها. مقبولة منك. لا تكون ضايقت. بقني على البيت ما بطول، عندي مشوار صغير. بس فهميني شو في؟ خليك بالبيت ولا تطلع لحتى حاكيك. في شيء؟ لك حاجة تطلب الحساب. خلص خلص اوكي. الحساب والله. عصاص ما بتعرفي. لك شو عم تحكي انت؟ اكيد لا بتعرفي ولا ما بتعرفي، ما كتير بهمني. المهم انه هالحيوان كيف بلا عني، اكيد عامل نسخه من الصور. لك بشو احلف لك، اكيد ما عندي علم. صدقنا وامنا. مو انت قلتي لي اذا صار معي شيء اتصل فيكي؟ هي اتصلت بخاطرك. هذا الشغل يا رزين من زمان، وانا اقول لك تجربة بودرة واحدة بتسوى شغل النسوان سنة. وانا دائما برد عليك وبقول كل شيء بوقته حلو. ايه وهلا صار وقته، يلا فوت على الشمال فوت. هون؟ ايه هون. المهم الكمية، الكمية قديش؟ هلا قبل الكمية شوف اسمع منيح. شو بنت الزيدة؟ روميو شو بدك تقوصنا كلنا؟ بس خليني فاهمك شغلة. أنا اللي بدي فهمك، اللي بيلعب معي يا حيوان. زلي يا ندل، زلي يا ابن الكلب. لك أختي هي ابن الكلب، وساختك وصلت لأهلي ورحمة أمي وأبي وأخواتي. ما بعرف إنها أختك، بشو أحلف لك؟ حليف بشرفك يا عديم الشرف. لك ما بيكفي اللي عملته فيني يا حيوان. عصير للأستاذ حسام. شو سمراء؟ مرني. شو الوضع؟ طلبك تمام. إذا بتقعد 10 ساعات بدي كتير، ما بتطلب غير فنجان قهوة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. لهالدرجة؟ مالك شايفها كيف لابسة؟
بس ضرب. اي والله ضرب. دعينا خيو. رول انت عيلك. عارف يعني كذا بلوزة بس شوي غاليين كانوا. راحت على الحمرة. بونسوار. اهلا. انا حسام. اشتغل بدومين الفاشن. فيني اخذ من وقتكم 3 دقائق؟ تفضل. ثانك يو. الحقيقة ومن الآخر أنا لي فترة عم راقبكم. لأني بحاجة صبايا حلوين يشتغلوا معي بالديفيلي اللي عم حضر له قريباً. فشو؟ بس عفواً يعني نحن شو ممكن نفيدك؟ عارضات أزياء. شغلة محترمة كثير وبتجيب مصاري أكثر. لك بسببك صرت ابعد شيء عن الاحترام. خسرت اهلي، خسرت شرفي، خسرت عمري كله. يا رزان كرمال الله طولي بالك، كل شيء بيتصلحوا له حل. لك خراس. خراس بدك تصلح. لك الكلاب بالشوارع عايشة احسن مني. شو مشتهية نام بحضن امي واخسر كل شيء اللي عندي. لك شو مشتهية اشرب قهوة مع ابي واخسر كل شيء بحياتي. لك موت 100 موتة لاحضر خدمة واحدة من اخواتي. اخواتي اللي حبيت تتوسخن عليهم. مشان الله ببوس رجلك. خلاص شو بدك قليلي؟ شو بدك لاعمل؟ نسخة الصور وينهم؟ ما في نسخة صور. وينهم؟ بالتابلو. لا حالك شرفك يا وسخة. طلعتي قدها وطلعتي بألف رجال. قولي للبابا يسامحني.